الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه. كل سنة طيبين. والنهارده ان شاء الله هنتكلم على سورة المؤمنون. رأيت ربي في سورة المؤمنون وهنتحدث عن خلق الإنسان، ترتيب خلق الإنسان. يعني احنا هنسيب الكلام على الإعجاز العلمي في الآخر خالص ونتكلم على حاجة مهمة جدا. الله سبحانه وتعالى جعل يوم خلق الإنسان في القرآن، والحقيقة دي حاجة يعني يكفي هذه السورة والكلام عن خلق الإنسان في القرآن يكفيك فخرا أن تتخذ الله سبحانه وتعالى ربنا. لأن طريقة الكلام عن خلق الإنسان طريقة ما فيهاش دناءة، ما فيهاش صدفة، ما فيهاش أصل كنا قرد، أصل ما فيهاش أصل احنا كنا حشرة، أصل احنا كنا مش عارف إيه، ما فيهاش الكلام ده. لا، هي فيها حفلة. يعني إيه؟ حاجة غريبة. حفلة سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. ده انا عملته، عارف انت لو عملت حاجه بايدي، ده انا عملتها لك بايدي، عملته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. حفله يعني اتكررت في القران في كل السور. سوره البقره، واحنا كنا اتكلمنا في القصه دي، في سوره الكهف، في كل السور، في سور كتير جدا القصه دي عماله تتكرر. ليه؟ افتكر ولقد كرمنا بني ادم. افتكر هذه القصة، افتكر ان يوم ما انا خلقتك كان حفلة موجود فيها الملائكة وموجود فيها الشياطين، موجود فيها كل خلقي وانا موجود. طب ليه يا رب حفلة؟ بس قبل ما اقول ليه حفلة، لاحظ ان احنا بنحتفل بخلق الانسان بس مش واخدين بالنا. يعني ايه؟ يعني مش بس رأيت ربي بالمنطلق الماضي كان ربي وعمال يتكلم على ان انا لما خلقتك كان يوم عظيم في الدنيا، كان يوم عظيم في الكون. يعني يوم بالنسبه لي يوم عظيم وكررته كتير جدا وزعلت من ابليس اللي ما رضيش يسجد لك. حاجه مش عارف ازاي واحد ما عندوش يعني من الذكاء انه يفكر بالطريقه دي. ربنا غضب على ابليس وطرده من الجنه عشان ابليس رفض يسجد. عايز اكتر من كده، يعني الانسان عايز اكتر من كده. فدي حاجه محتاجين نركز فيها. لكن خلي بالك الانسان اتفطر فطره غريبه واحنا مش واخدين بالنا. اتفطر فتره غريبه على انه يعمل حاجات كتير جدا في حياته عشان يحتفل بخلق الانسان. بس للاسف يعني الموضوع محتاج تفكير. ازاي يعني؟ مش فاهم ازاي يعني بنحتفل بخلق الانسان. اقول لك، اولا احنا مفطورين على ايه؟ احنا مفطورين على حب. يعني ايه؟ فاهمه؟ بس كل القصه دي بتحصل في الاخر عشان حاجه معينه. يعني ايه حب؟ يعني اول ما بنكبر كده وبندخل البلوغ بيبتدي يجي في جوانا، جوه قلوبنا كلنا، ان احنا نحب الزوج. يعني نبتدي نحب حد تاني، نحبه حلال يعني ونتجوزه. ده يبتدي الحب بقى وحفله خطوبه، وبعدين كل ده بيحصل ايه؟ هتشوف ده بيحصل ايه؟ خطوبه وورد والناس تيجي وتسرط الناس والكلام ده، وبعدين فرح ضخم جدا مهما يكون مفيش ماديات بس لازم يبقى في فرح، وبعدين مش عارف نروح نحتفل بايه، وبعدين ليه هيتجوز؟ ليه هيتجوز اصلا؟ اصل دي حاجه احنا مفروضين عليها عشان عايزينها، بس مش بس عشان هيجي واحد تاني، عشان هيجي مننا واحد تاني. بس احنا ما بناخدش بالنا ان كل ده بيحصل عشان هيبقى فيه خلق. يعني اذا كان القرآن تحدث عن هذه الحفله التي حدثت يوم ان خلقته ونفخت فيه من روحي فقعوا له فالناس تسجد له، وكان حفله كبيره والملائكه سجدت له، ومشهد القران بيحكيه. اللي يخلي القران ده متطابق مع قلبك وفطرتك ان انت بتعمل كده. مش انت بس، انا ابي وامي عملوا كده، وجدي وجدتي عملوا كده، والى ان نعود الى ادم عليه السلام. الى ان نعود الى ادم عليه السلام، لانه لما جت اتخلقت حواء من ادم كان في الجنه. يعني ما كانتش حفله عاديه حتى، كان ده في الجنه. فاهمين؟ فالفكرة في الآخر إيه؟ أنا موافق جدا على مشهد خلقي أو خلق آدم اللي أنا منه في الجنة، ومشهد خلق والله سبحانه وتعالى يحتفل بذلك، لأن أنا شايف موافق على ده جدا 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 يعني، ومؤمن بالقرآن جدا. ولو مش مؤمن بالقرآن يبقى اشوف لي بقى اشوف لي قرد هو بقى ادور لي انا كنت انه قرد ولا انا كنت طالع من انه قرد، ولا ابويا ولا امي ولا جدي طلع من انه قرد، فاروح اشوف لي حديقه الحيوان اقعد
اقعد فيه ادور عليه. ما انت عندك مشاكل كتير لازم توافق عليها. عايز ايه بالظبط؟ فانت عايز ايه اللي انت، ولا اصل انا كنت مع في الطين فالشمس نزلت على الطين فدور على حته الطين ادور فيه؟ لا فاهمين؟ فمشهد ان كان في حفله ده موجود في الدنيا. يعني مش ربنا ساب لنا يا جماعه. في ناس تقول لك ايه بس فين ده يا عم ايه هو ربنا حكى لنا في القران يعني الحكايه اتكررت كتير جدا في القران، زي ما قلت لكم في سوره البقره وسوره الكهف، سور كتير جدا بتتكلم عن قضيه، وسوره الاعراف على قضيه خلق ادم. حفله كبيره حصل فيها مشكله الحفله، وهو ابليس ما رضيش يظبط تمام. بس احنا في حياتنا في حفلات كتير بنحتفل بيها، من اول الخطوبه للجواز للسبوع بتاع العيد، اليوم النبي صلى الله عليه وسلم عمل عقيقه فيه وكان بيحتفل فعلا صلى الله عليه وسلم. فاهمين؟ لغايه يوم الوفاه. هو مش يوم الوفاه، يوم زعل جامد عند الناس، لكن عند الملائكه مش زعل. عند ربنا مش زعل، عند الملائكه ايه؟ حفله كبيره. لما تكون بقى مؤمن بالقصه دي هيبقى حفله كبيره جدا. ممكن تكون حفله وحشه بس تبقى حفله كبيره جدا، والملائكه بتنادي اسمك وروح وريحان ورب الرب غير غضبان، ونطلع الروح دي روح مين؟ فلان ابن فلان. ومراسم القران بيحكي على اولها وبيحكي على اخرها. انا مش بكلمك عن الناحيه العلميه، طبعا الناحيه العلميه معجزه كبيره جدا. الناحيه العلميه بقى خلقت كان مضغه وعلقه وعظام وكسرنا العظام لحمه، دي بقى قصه ثانيه يعني ايه؟ دي معجزه اخرى. لكن انا بكلمك عن الناحيه النفسيه الروحانيه بتاعت خلق الانسان. يعني اذا كان القران بيقول ان انا كنت احتفل بخلق ادم، فخلانا كلنا نحتفل بخلق بني ادم كلنا كده. مين بيجي ولد وما يبقاش فرحان؟ يعني مين ده؟ لا طبعا انا فرحان جدا وحفله بقى واخدين بالكم القران بيتكلم على خلق الانسان ازاي. شفت ربنا ولا مش ربنا؟ فرحان ان ربنا ولا لا؟ يعني لما جه سيدنا موسى بيسال الله سبحانه وتعالى قال انت خلقت وعملت فيه كذا كذا، كيف شكره؟ قال علمه ان انا عملت له كل ده وشكر. يعني انت تبقى عارف دي مهمه جدا. قلنا لكم النقطه اللي هي نقطه يعني غايه في الاهميه. النقطه الثانيه، ليه انا كده؟ ليه احنا كده؟ ليه ربنا يعني اذا صح التعبير الله سبحانه وتعالى اثبت لنفسه الضحك، يعني يضحك ويفرح بخلق الانسان وحفله كبيره جدا. ليه يعني؟ اصل ربنا خلق ثلاث حاجات، نور ونار وطين، وجعل اضعف حاجه الطين ده اضعف حاجه احلى حاجه. في مش احلى حاجه، فيها ثلاث حاجات. اقول لك على حاجه، انت لما اجي اقول لك ايه؟ انا اديتك ذهب فانت عملت لي منه خاتم، طب ما طبعا. انا اديتك ماس فانت عملت لي منه خاتم، طبعا. يعني ايه ده؟ اديتك تراب عملت لي منه كاميرا، لا ده صعب جدا، ده معجز جدا. ايه ده؟ واخدين بالكم؟ يعني كل ما الماده الخام تقل ويطلع حاجه حلوه، هذه عظمه الله سبحانه وتعالى، صح؟ لا بس مش دي الفكره. خلي بالك اسمع الثلاثه كده. النور يعني ايه؟ سبحان الله. بص الصوره اللي قبلها سوره النور. بص النور يعني ايه؟ الهدايه الى البشريه نازله من السماء، ملائكه نازل معاها رسالات. طيب والنار معناها ايه؟ العذاب، الشده، الطيش. خلي بالك النار معناها كده. طب والطين معناها ايه؟ مع بعض فوق وريحته الوحشه شفاعات وكلام من، بس معناها ايه؟ النماء، معناه الخير، معناه لما بحط فيه ميه بيتحول لحاجه ثانيه، بيطلع منه مش عارف تفاح، ويطلع منه عنب، ويطلع منه اكل، ويطلع صح، بيطلع منه قمح، مش كده؟ صح؟ طيب الانسان ده دوره ايه؟ ربنا خلق الانسان يعمل ايه؟ لاحظ خلي بالك سيدنا محمد ليه احسن واحد صلى الله عليه وسلم، كما يقول عن نفسي يعني ده مش فخر، يعني سيد ولد ادم ولا فخر، وده مش فخر. ليه؟ بص كده سيدنا محمد عمل الثلاثه. بص عمل الثلاثه. واحد نبات طبعا يعني صلى الله عليه وسلم، كل الخير في سيدنا محمد، كل الاخلاق في سيدنا محمد، ولذلك ده الدور الاساسي ليا وليك. يعني ايه الدور الاساسي ليا وليك؟ حاول تكون بتطلع حاجه تفيد البشريه. فاهمني؟ حاول تطلع حاجه تفيد البشريه، ده الدور بتاعك. انت طين بتشرب ميه تطلع خير، حاول تعمل كده. على الاقل لو مش تعمل حاجه خالص حط حلم ان انت تربي ولادك كويس، لان ولادك دول ضايعين منك، فتطلع ولادك كويسين. دي كفايه. يعني كان يقول عمر بن الخطاب عن نفسي انا بتجوز كتير عشان يخرج مني نسمه توحد الله، انا عايز اعمل كده. فدي فكره نماء فعل صلى الله عليه وسلم. محمد نماء ايه يا عم؟ ده سيدنا محمد المليار وحاجه مسلم دول من نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم، بفضل رسول الله صلى الله عليه وسلم، دول من خير النبي صلى الله عليه وسلم. طيب الحاجه الثانيه، النبي نور. ازاي النبي نور؟ هدايه طبعا،
بداية البشرية، يعني ماء ونور، خد صفة الطين وخد صفة النور صلى الله عليه وسلم. طب وخد صفة النار صلى الله عليه وسلم؟ طبعا خد صفة النار. ازاي خد صفة النار؟ صفة ان النبي صلى الله عليه وسلم نصر بالرعب مسيرة شهر، يعني نفسه عنده قوة، حافظ على هذه القوة. الله سبحانه وتعالى اداله فكرة التخطيط في الحروب اسمه عبقري صلى الله عليه وسلم. الإنسان ربنا خلقه على ضعفه عنده 3 حاجات. يعني هو ايه اللي خلى الاجتماع يوم ما ادم خلق الاجتماع فيه ملائكه وفيه ابليس وسجود لادم؟ ليه؟ ده هيطغى عليكم بالثلاثه. الشخصيه دي هتبقى موجود فيها صفه ملائكيه وورد صفات من صفات ابليس النار، وهي فيها طين تجمع بين الثلاثه، احسن منكم ولا مش احسن منكم؟ ولذلك الملائكه تقول لك ايه؟ الاحاديث يقول ايه؟ يقول والصالح عند بني ادم، الصالح العادل عند بني ادم افضل من الملائكه عند الله يقينا. ازاي افضل ملائكه؟ يعني الملائكه دي لا افضل الله، قال يا عم افضل ملائكه ليه؟ تجمع بين الثلاث صفات اللي ربنا خلقها، النور والنار والطين. طب انت فين؟ انت السؤال النهارده انت فين بقى؟ واخد من الثلاثه ولا حتى طب محافظ على صفه الطين بس حتى، ولا واخد السيء من الثلاثه؟ ما خلي بالك فيه، يعني ايه السيء؟ يعني السيء من الطين ايه؟ ايه السيء اللي ممكن يكون في الطين؟ ان هو ميال للطين، يعني ما الذي بيدور على مكتسباته، يعني عايز ياكل ويشرب وينام ومش عارف ايه. والسيء اللي في النار طيش والسيء اللي في النور انها ما تنورش حد، عارف زي المثل اللي في اول صوت البقره، يعني ما نورش حد، ما اداش نداء لحد، ولا واخد المفيد من الثلاثه. خلي بالك، يعني هي مش بس خلق الانسان انا رايت ربي فيه لان هو بيتكلم عن معجزه عظيمه، لكن كمان خلق الانسان فيه تفضيل انا محتاج اعيشه، لو ما عشتوش يبقى ما عرفتش ربنا. يعني الملحد والرجل المسلم وغيره عنده مشكله، ايه مشكلته؟ ان هو عايش دور مش غير الدور اللي ربنا خلقه عشانه. عايز دور ايه؟ هو عايز يعيش كده، يعمل اللي هو عايزه لغايه ما يموت. انا عارف مراحل النهايه، يمكن يرجع بقى عايز تاني، يمكن يرجع للتراب تاني، يمكن يدخل في سمكه، يمكن يدخل في فيل زي ما هو عايز، بس في الاخر ايه؟ هو عايز دور غير دوره وخلاص. لكن دور ايه؟ اجمع بين الثلاث حاجات. وده مش مؤمن بالحفله دي اصلا، مش مؤمن بالحفله اللي حصلت في اول خلق الانسان. يبقى دي نقطه، يعني نقطه مهمه جدا. لاحظ حاجه ثانيه ايه؟ لاحظ ان في علاقه غريبه بين باقي المخلوقات والانسان، مش بس الملائكه والشياطين لا، في علاقه غريبه. ايه علاقه غريبه؟ هو احنا ليه لما نبص للسماء بنفرح؟ ليه لما نبص للبحر كده بننشكع؟ ليه لما تشوف الورده بتبقى مبسوط؟ ليه التفاح بيكمل عناصر عندي غذائيه؟ ليه الموز بيكمل عندي الحديد مثلا؟ ليه؟ لان ربنا قال كده، انا خلقت لك كل حاجه. يعني نصرت ان الله سبحانه وتعالى ربي ونعم الرب ربي، وانا فرحان ان ربنا ربي، ان هو مش بس اسجد ليك الملائكه وكان بيقول عايز يسجد لك يا ابليس، تمام؟ خلاص، لكن كل حاجه خلقها مفيده ليك، مفيش حاجه في الكون مش مفيده ليك. ودي خلي بالك دلاله على وجود الله. يعني ايه اللي خلى زي ما قلت لك ابص للقمر احس ان انا يعني رومانسي كده ومش عارف ايه، طب ابص مش عارف للبحر فانبهر، يعني ايه كده؟ لان هو عمل البرنامج ده عندي كده، وخلقني يبسطني وخلقني يفرحني، يعني في اكتر كده. فلذلك خلي بالك العلاقه بيننا وبين ربنا ايه؟ علاقه حب. ولذلك لو ما حبيتوش فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبون. لو انا ما حبيتوش ليه؟ ما فهمتش، يعني ما قريتش القران. يعني انا ادعو كل واحد غير مسلم ان يقرا القران بقلب صادق، ويشوف يوم ما اتخلق كان شكله ازاي، ويشوف عنده غير المسلم ده رأيت يوم ما اتخلق في عند دارهم كان يوم ايه؟ كان يوم القرد باين ولا كان فيل ولا مش عارف ايه، ويوم ما اتخلق كان فين؟ شوف الحفله دي فين؟ وهل مناسبه للحفلات اللي احنا بنعملها لاولادنا؟ ولا المسألة هل هو قريبة منها ولا دي حاجة ودي حاجة؟ يعني ده بيتكلم على مكان اصله قرد وانا بتكلم لا انا مبسوط جدا ان ابني دي. شوف المناسبة دي ولا لا؟ شوف الحاجات اللي في الكون مناسبة ليك ولا انت جاي على الكون كده كل حاجة صعبة مش عارف تعيش؟ ما هو ده الاسم. شوف هو ده التناغم اللي حصل بينه وبين الكون. لو بينه وبين الكون تناغم متوافق يبقى صح. ولذلك السورة اسمها سورة ايه؟ المؤمنون. يعني هتبقى ملغى وعلى ايوه يا عم. لو انت قريت خلقك صحيح وعرفت انت اتخلقت من ايه؟ ده انت مؤمن. خلاص مش محتاج انت مؤمن، ده انت مؤمن وياتي اليك صفات الايمان ده. يعني انت الصوره دي انت ايه؟ صفات الايمان عماله تدخل فيك، وانا مش عارف هبقى مصلي وانا مش هخطئ ومش عارف كل الكلام ده. انت كده وتمام كده وواثق فيها الايمان. لو انا قريت يوم اتخلقت كان حصل ايه؟
احنا هنعمل ايه بقى في الاخر؟ هنعمل بقى فيديو عن فكره بقى خلق الانسان وما كان مضغه وعلقه وازاي كيسلي مور، واحد كيسلي مور كان بيتكلم على فكره قال على دخل الاسلام على الفكره دي، ازاي يعني 1400 سنه بيتكلم على تطور خلق الانسان بهذه الدقه، وايه اللي يعني سيدنا عمر يخليه يتكلم في كده يعني واحد جاي يتكلم في الدين والصلاه ومش عارف ايه اللي خلاه يدخل في نقاط علميه؟ يعني ايه اللي خليه يعمل كده؟ الا اذا كان هذا عند الله سبحانه وتعالى، زي ما قلنا امبارح في سوره النور نفس الفكره. دقه القران الكريم تدل على ان الصالح هو الله سبحانه وتعالى، فترى الله في خلق الانسان. كده نشوفكم بكره ان شاء الله وصلاه طيبين. The statements we're about to show you are from the Holy Quran, and is said to be the official, unchanged, pure word of God, revealed over 1400 years ago. Claiming to be the word of God is a heavy statement, and without proof, or if a single contradiction is found within the book, the apparent word of God will be proven false. So without further ado, let's put the book to the test. In the 23rd chapter, titled The Believers, from the 12th to the 14th verses, God is said to give a detailed description of how the human being is formed. It begins by saying, "We then placed him as a sperm drop in a place of settlement, firmly fixed. Then we made the drop into a alaqa." We will translate this word very soon. "And then we changed the alaqa into a lump. Then we made out of that lump into bones. And then we clothed the bones with flesh. Then we caused him to grow and come into being and attain the definitive human form." In the 21st century, we can now safely say that this verse is clearly describing the process of human development in correct chronological order. However, what we should be paying attention to in particular is the second stage, referring to the development of the embryo. The specific word used to describe the embryo in this verse is the word alaqa. The word alaqa, when translated into English, can mean three separate things. Firstly, a blood clot, or to be suspended, that is to be hanging or clinging to something, or thirdly and finally, a leech. Now, all three definitions don't come anywhere near what we perceive to be the human embryo. So, why are these words used, and what significance do they share with the human embryo? Can the embryo be described as a blood clot? Well, what do you think? In the 3rd week of embryonic development, a tubular heart joins with the blood vessels to form a primordial cardiovascular system, and by the end of the 3rd week, the blood is circulating and the heart begins to beat on day 21. The first thing that comes to mind in regards to being suspended or hanging is the umbilical cord. But we can't use that example because we are simply referring to step 2, before the baby has even formed. But we now know today that the umbilical cord is formed from the connecting stalk. And the connecting stalk is formed as soon as the embryo is formed. The embryo's connecting stalk has even been described by John Allen and Beverly Kramer as an object to suspend the developing embryo in the extra-embryonic column. So an embryo is suspended and does have a strong resemblance with the blood clot. What on earth would an embryo have to do with a leech? Figure A shows the structure of an embryo at 25 days. Figure B shows a leech. Now please note once again that the embryo in this stage is no greater than the size of a kernel of wheat. This is an X-ray of the embryo at 22 days. This is the internal structure of a leech. It's mind-blowing stuff, but you still haven't seen anything yet. This is the head of the embryo at 22 days. The detail you are seeing right now is absolutely impossible to be seen with the human eye and can only be seen with a microscope. This is the back end of a leech. There's no other words used to describe this other than mind-blowing. The pictures we have shown you are impossible to be seen with the human eye or even to be predicted by the human mind. Once again, the verses we have shown you were revealed over 1400 years ago to a man who couldn't read nor write. Are these the words of God?
Descriptions of the human embryo in the Quran cannot be based on scientific knowledge in the 7th century. The only reasonable conclusion is that these descriptions were revealed to Muhammad from God, from God, from God, from God.